تويك واحد من الناس عندي 7 سنين اللي نجي لهنا كل عام. اول ما نجي لهنا ما كانش الوجود هذايا وما كانش الحضور هذايا نتاع الشعب وما كانتش معروفه منطقه خسر غيلان كما تويكا. وتويكا السنين هذوما الحمد لله عمال وهي تتعرف وعمال وهي تكبر وعمال هي تتحسن. فما تحسن عمال وهي تكبر وتتحسن وتوقع فيها التوريزم ولا السياحه واحد وكذا معناها في مستقبل زاهر وان شاء الله ديما نواصلوا. أول مرة نجي هنا للجنوب التونسي، مهرجان رائع. نقول للخيان يعني في الشمال الغربي إذا كان يجوا لهنا يعني مش كان جبل وبحر، بركة عندنا صحراء جميلة ياسر وناس أهالي دوز بصراحة أعطيهم الصحة، استقبلونا استقبال رائع وأهالي قصر غيلان بالذات بالتحديد. حوصوا 4 أيام ما تعدينا، جينا بالصدفة لقينا مهرجان معناتها بتاع قصر الغيلان، عجبنا برشا بصراحة، تفرهدنا يعطيكم الصحة. انطباع طيب الحمد لله. الطقس وتانا يعمل كيف، البرنامج الاحتفالي يعمل كيف، كل شيء نظيف كل شيء يعمل كيف، بالقديه الاستقبال الناس طيبه، الوجوه الناس كلها فرحانه بينا الحمد لله. جينا كان الاستقبال حسن والبرنامج هذا سمح يعمل كيف الحمد لله. ومر يوم ان شاء الله مهرجان ان شاء الله كل عام ونجدد ونعاود زياره اخرى ان شاء الله. ان شاء الله كل عام حيين وتحيه تونس واستقبلونا استقبال باهي بارك الله عليهم الناس الكل. مرحبا بكم ومرحبا بضيوف كل مهرجان، وان شاء الله انستونا وشرفتونا، وان شاء الله عام السنين خير من العام الجاي، كل عام خير من خوه. Très beau festival. La Tunisie, c'est très bien. Et très beau paysage. Et les gens sont très accueillants. إن شاء الله بتضافر كل الجهود وتضافر لكل خيان، نخلقوا من الضعف قوة ومن الضعف هذايا فيها برشا برشا ضعف، وفيها خاصة الجانب المادي لأن الرجال متوفرين، الرجال ما شاء الله حاضرين، الرجال مستعدين للعمل للعطاء على الأرض هذه، فقط ينقصنا إلا المال لأن المال قوام الأعمال. إن شاء الله ننتظروا من كل إدارة المعنية بالأمر تكون في دعمها كبير وتزيد دعمنا المهرجان، لأن المهرجان اليوم كبر، حمل كان حلم بدي حقيقة، عمل الاسم عمل قيمة وعمل زاد صدى كبير داخل الجمهورية وحتى خارج الجمهورية لما لا. وهذا نحب نصنعوه للأجيال القادمة باش تكون في مستوى التطلعات مستوى آفاق في هذا القرن الجديد اللي نحب نعيشه احنا. إن شاء الله أحلامنا تتحقق في أصغارنا غدوة في المستقبل.
وإن شاء الله من حسن إلى أحسن. لكن والع بالبيع والشري أرانب حمام لاقمي فطاير لبس كنت نفتح ما عندي راس كاسح لأن تاكل ليلة عبية أني لهججوني ولا عرضوا علي نخرج من نفسي حبيت نخرج عصفور رب الريش حب يطير يجنح يفارق وكرة ناسي ومالية قالوا لي نح الفكرة من راسك حول ولا قوة أرى رضيه رفيق ماليش نظرك زروكة ماليش الفوق هيا هات حبوب واحدة برك هيا السموحة واحدة برك يس يلا بصافي خالص لبن يعني باهي هاكا هو قعدت قال النهار كله تعارك وتسامح وتناقر وتعارك وتناقر وتسامح ايوه غريبك وتاتو عيشه ونخرج عمريك تكبير